Everybody's getting down at the hoedown. Raise 'em up, wave your hands all around. So pile up in the truck, head on down to party up. Don't be shy, bring all your friends. We've got a dance floor, say no more. Drop it down into four, meet us where the blacktop spins. Turn your headlights on, your radio up. Show me what you're made of. Turn your headlights on, your radio up. Show me what you're made of. Now listen up. Your hands up, shimmy to the right, clap your hands, reach for the sky, shuffle to the left, take 2 steps back, lean on forward and do the. صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. نتمنى نهاركم يكون دايز مزيان. اليوم نهار جديد، نهار زوين، نهار بوغوس نهار جديد في اكادير. هذا النهار هذا قررنا اننا نمشيو نفيزيتيو لو بارك اللي كيعيطولو كروكو بارك. بارك دو كروكوديل هو اول بارك زولوجيك دو كروكوديل في المغرب. داروا في مدينه اكادير. فيه اكثر من 300 كروكوديل وفيه دي طورتو دي ليزار اي اوتر ريبتيل. دونك فوالا مشينا شدينا الطريق ديالنا من بعد ما فطرنا في الاوتيل، مشينا لكروكو بارك. كروكو بارك جا في الدخله ديال اكادير في لا كومون دو دراركا في لا بيريفيري داكادير. في الدخله اون فوا كتباركيو ولا تتغاريو لا فاتور ديالكم الا كنتو بيانتو موتوريزي ولا لا جيتو اون يوتيليزون لي ترونسبور ان كومون. ان توكا ملي كتوصلوا كتلقاو واحد ليسباس كبير بزاف ولونطري جات في لا ماشوار ديال كروكوديل. صراحه منظر زوين بزاف، اكسيبسيونيل اوريجينال. صافي كتبداو مع الدخله كتلقاو لي زاجون دو سيكوريتي في الدخله كيقيسوا لكم الحراره ديالكم فيو لا سيتوياسيون اكطويل، ومن بعد كتوصلوا لا ريسبسيون باش تخلصوا لي تيكي ديالكم. بالنسبه لي طاريف ادولت كتخلصوا 75 درهم، وبالنسبه لي زانفون بين 3 سنين حتى ل 12 عام كتخلصوا 45 درهم. هادو هما لي طاريف اللي دايرين. وبالنسبه لي زوغير دوفيرتور كيحلوا ما بين العشرة حتى ل5 ديال العشيه، دو 10h à 17h. وبالنسبه للويكاند كيبقاو حتى ل 18h، دونك تيبقاو من 10 الصباح حتى ل 6 العشيه. من بعد كتكملوا كتبداو لا فيزيت ديالكم. اون فوا كتدخلوا الكروكو بارك كتلقاو هكا واحد لي بانو سينيالي لي بانو دوريونطاسيون كيسينياليو لكم لو تراجي ديالكم لا فيزيت. و اشاك فوا كتوقفوا في ان اندروا دوني كيبدا يبان لكم شنو هذاك الشيء اللي كتشوفوا قدامكم. دونك اون فوا دخلنا بداو تيبانوا لنا تبارك الله لي كروكوديل دو ديفيرون تاي، اللي كبير بزاف، اللي دو تاي موين، اللي ان بو بوتي، مي فريمون كبارين بزاف. و سكي سامبا انكم قرابين ليهم. Vraiment, vous êtes très proche des crocodiles. Du coup, كتستمتعوا باللحظه ديالكم وانتما كديروا هاد لا فيزيت. لي كروكوديل كيف ما قلت لكم كاينين بلوس دو 300 كروكوديل هنايا. وهاد لو بارك زولوجيك تاسس في ماي 2015. دونك من بعد كتبقاو غاديين كتلقاو واحد الشلال كبير. وفي هاد لوندغوا هذا اللي جو سوي اون تران دو ديكرير، في هاد البلاصه مع 12 وعاوتاني مع ال11 عاوتاني ياكلوا تقريبا 5 فوا باغ جور في ليتي. في هاد البلاصه كيعطيوهم الماكله ديالهم. دوكو سي انتريسون انكم تمشيو في الصباح باش هكا مع 12 تلحقوا انكم تفرجوا بحال ان بتي شو، لانكم كتفرجوا في هذوك الناس اللي خدامين تما اللي كيعطيو لا نوريتور لي كروكوديل. كتشوفوا داكشي اون ديريكت وكيبانوا لكم ديك الساعه لي كروكوديل تيتحركوا، حيت اون فوا كتوصلوا كتلقاوهم بريسك ناعسين بحال مكوفرين، ما كتحسوش بهم اكتيف وكيتحركوا وما كيكونش داكشي زعما اميزون. مي اون فوا تيلوحوا لهم الماكله داكشي كيبداو يبانوا
كيتحركوا كيحاولوا يشدوا الطروف هذا اللحم اللي كيلوحوا لهم اكسيتيرا. دونك سيتي اون اكسبيريونس فورميدابل الحمد لله. داز وقيته زوينه. من بعد بقينا غاديين حنايا كنكتشفوا في هذا الكروكو بارك اللي جا في ان جاردان بوتانيك فيه بزاف ديال لي زيسباس. فيها ان اسباس دو جو، ان اسباس دو جو بور انفون، يعني ديتو معكم الوليدات ديالكم كيقدروا يستمتعوا بالوقت ديالهم تما، غير انه يكتشفوا لي زانيمو اللي كاينين تما، لي ليزار، لي تورتو. كاين عرفتي فريمون دي تورتو جيانت، وكاينين دي بالمي، نخل، دي كاين ان اسباس دو جو حتى في الجاردان دي كاكتوس. حنايا داخلين ليسباس دو جو نعيشو عاوتاني الطفوله ديالنا. وي عرفتي باش فكرتني في ديك البارك اللي مشينا ليه في مراكش. دي كاكتوس، كاين ليغوانا فير، كاين فريمون كاينين دي بالمي ولا هكا شجر اللي جايين من ديفيرون بوين دو موند. فريمون كاين واحد الشجره اللي كبيره انورم جات من الارجنتين، من البرازيل. لي زامي هاد الشجره اللي مورايا سميتها بلومبرا، جايه من البرازيل والارجنتين، وكتجي بحال هكا، كتجي بحال امبورتي، كتجي كلها كتجيبوها في دي كونتينير وكيزرعوها هنايا. يعني ماشي نابته هنا وكبرات بيان سور، مي بلوتو جايبينها وحاطينها هنايا. وعاد نشوفو دوطخ بلانت اللي كاينين في الجاردان دي كاكتوس. تيتون voilà, donc l'espace est assez grand, il est bien entretenu, le personnel il est gentil, tu es orienté, ils sont là pour répondre à vos besoins, ils sont à l'écoute. Après bon, مشينا دخلنا لواحد un petit espace فيه تيبيعوا فيه بحال هكا الماء مناضة، دي كلاص، دي بتي تروك هكا بيرات. تما تلاقينا واحد السيده هي اللي عطاتنا المعلومه بارابور للوقيته فين كيعطيوهم لا نوريتور. وصافي ديك الساعه نيت كانت قربات 12، دونك مشينا وتفرجنا في هذاك البتي شو. ومن بعد مشينا لو جاردان دي كاكتوس، ضربنا دوره تما. داكشي كان زوين بزاف. وفي وسط لو جاردان عرفتوني كاين ان اسباس دو جو اللي لعبنا فيه شي شويه وتستمتعنا بالوقت ديالنا. رجعنا ان بو en arrière، رجعنا un peu en arrière باش نعيشو تشايلدهود ديالنا، نعاودو نتفكروا الايامات الزوينه ديال الطفوله. فوالا لي زامي، هنايا كاينه اون بيتيت سال فين كيبروجيتيو لكم واحد الدوكيومونتير كيشرحوا لكم القصه ديال هاد الكروكو بارك، شكون هو المؤسس ديالها، وبزاف ديال المعلومات قيمه. انتم معنا كيفاش كدير هذا كاين على التلفزيون فين كيشرحوا لكم، وفين كاين الفيلم دوكيومونتير اللي كيشرح لكم كاع المعلومات على هاد البارك هذا. Les crocodiles qu'on trouvait au Maroc, on les appelle crocodiles du désert ou crocodiles d'Afrique de l'Ouest. On les retrouve aujourd'hui sauvages en Mauritanie, dans l'Enedi au Tchad, au Mali, au Burkina Faso. Il y a un peu plus d'une dizaine d'années, on les prenait pour des crocodiles du Nil qui n'auraient pas grandi. Ils sont très similaires. Et en fait, depuis qu'il y a les recherches ADN, on s'est aperçu que c'est une espèce à part entière, donc Crocodylus zucus, son nom latin. Ce sont des crocodiles de petite taille. Pour la photo de
bien. Oui, c'est tout. Oui, c'est ce qui va. Oh, trop mignon. Oui, tu. Viens dans mon sac. Hello. Tu te rappelles hein, quand j'avais le café? Oui. Je voulais le boire. Les amis, هنايا كاين لو جاردان دي كاكتوس. ها هو حنا ندخلوا ليه دابا. وكما قلت لكم قبيله كاينين دي بتي شو كيعطيو الكروكوديل كيبداو يعطيوهم الماكله كيديروها حدا الشلال. كاين وحده الكاس مع 12 وكيعطيوها لهم عاوتاني مع الوحده وعاوتاني المهم اللي جا الصباح يستافد من هاد لي شو كيشوف لي كروكوديل تيتحركوا. لان دابا ملي شفتونا صورنا كنا كنشوفهم ولكن بحال ناعسين بحال مكوفرين يعني ما تشوفهمش كيتحركوا. مي في لو مومون باش كيعطيوهم لا نوغيتور كيبداو يتحركوا وكيكون داكشي بوكو بلو اغريابل وزوين. دونك ستي تون. حنا داخلين دابا للجاردان دي كاكتوس. Supporter le poids d'un enfant. Ils peuvent mesurer jusqu'à 1,50 m de diamètre. C'est beau, hein? فيكتوريا كريستيانا. زنبق فيكتوريا موطنه الأصلي هو أمريكا الجنوبية. يعتبر من أكبر زنابق الماء في العالم. له أوراق دائرية تطفو على سطح الماء. يمكن أن يتجاوز قطره 1.5 متر كما يمكن أن يحمل وزن طفل. بالنسبة للترونسبور أون كومان كاينين لي لين دو بوس 5 و 9 ديال لا كومباني ألزا اللي كيوصلوكم لدراغا هي بلاصة فين كاين هاد كروكو بارك افيك ان تراجي او ديبار دو لا ولاية داكادير. دونك كتطلعوا في لا لين 5. بالنسبة للناس اللي ماشي موطوريزي هذا هو البوس اللي كيدي دونك كاينه لا لين 5 و 9 اللي كيديو لو كروكو بارك. فوالا دونك لا فيزيت ديالنا درناها بوحديتنا sans faire appel à un guide. Donc c'est pas une visite guidée mais visite بوحدنا découverte. كانوا بزاف ديال لي زيسباس كانوا هكا دي لاك فيهم نباتات فيهم ضفادع فيهم داكشي زوين بزاف. وكانت واحد البلاصه فيها واحد النوع من لي موستيك تيبانو لنا هكا فوق الماء ومنظر زوين وتستمتعوا بالوقت ديالكم. اون بليس الجو كان زوين بزاف. دونك لا فيزيت ديالنا دازت الحمد لله اغريابل ودازت مزيان واستمتعنا بالوقت ديالنا. جوست ابري ما درنا هاد الدوره كامله شفنا لي كروكوديل شفنا لي ميزار شفنا لي تورتو جيانت لي اوتر ريبتيل. مشينا لواحد لو ريستو تما سميتو لا طابل دو كروكو سي جو مابيل بيان. دونك هاد لا طابل دو كروكو كي يسربيو الماكله. دونك عندهم منيو انفون عندهم دو منيو واحد ب 90 درهم واحد 120 درهم. دونك فيه منيو كومبلي فيه لونطري فيه لو بلا برينسيبال وفيه الديسير وخلاص. لما كنتوش باغيين ان منيو بريسي من هادو اللي درت عليهم كاينين عندكم لو شو انكم تختاروا لونطري كو فولي ولا سينو سي فولي با نيسيسيرمون شي انطري يمكنكم تاخذوا لو بلا directement. Donc عندكم لو شوا assez varié. عندكم des pizzas عندكم des sandwichs عندكم des burgers. Bon vous avez vraiment un choix assez large. Mais sinon حنايا on a décidé اننا après discussion et négociation من بعد ما اتفقنا انا وحسين فكرنا انه ما كاينلاش اننا ناكل تما حيت on n'a pas une idée. كاين ان ريستو هنايا وسان دو كروكو بارك اللي صالير بيان. حنا عاد نتيستيو الماكله ديالهم نردو عليكم كيفاش جاتنا.
Voilà les amis, la table du Croco, هو سمية الريستورون اللي كاين في كوكو بارك. ها هو لو منو، عندهم حتى منو enfant الا جبتو معكم وليداتكم. كاين دي بواسون شود، كاين لو اي صودا، كاين دي بواسون enfin des jus panachés, iced tea, jus de fruits au lait, orange pressé, كاين des plats émincés dedans et des salades. Voilà les amis, هنايا عندكم دي منو، عندكم دو تيب دو منو، كاين واحد ب 90 درهم وواحد ب 120 درهم. دونك منو كومبلي فيه لونطري، فيه لو بلا برينسيبال وفيه لو ديسير.